من مال الله، من مال الله. يابا نيار يقول اريد اجدد سكيتي، قام يجدد بالشارع. سكيتي كابتن. باعوا شوفوا حقيقة جاي يجدد، ترى مو تمثيل. باوع. ما بيش، ما بيش. شوف. من مال الله. باوع هذا طاربع. هاي تاير، هاي تاير، هاي تاير. من مال الله يا المحسن. ولا ربع لحد الان، بس واحد سلم عليك. بس ما هاي ما عاد يدفع. من مال الله. من مال الله.